السلام عليكم. يسعد مساكم. اهم شيء صار بمباراة الريال واشبيليا اليوم انه الريال فاز. بغض النظر عن الاداء، هذا مو اداء الريال اللي احنا بنحبه، وهذا مو اداء الريال اللي انا بتابعه واللي بدي اياه. اهم شيء انه ضل محاصر برشلونة وضل ضاغط عليه وضل كاتم على نفسه مثل ما بيقولوا عنا بالعامية. والشيء المهم الكتير منيح انه مبابي عادل رقم رونالدو. يعني اليوم حط جول مبابي واحتفل احتفالية رونالدو المشهورة. صار خليط كوكتيل، يعني خليط بين رونالدو ومبابي طبعا. إذا أول مرة بتتابعوني اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس. الحقوني. مثل ما قلت أول الفيديو، أحسن شيء صار إنه الريال فاز 2-0 وثلاث نقط ممتازين، وهذا وقت الثلاث نقط صار في شوية ضغط على برشلونة. بكرة برشلونة مطالب انه يفوز لحتى يخلي الفرق 4 نقط بينه وبين الريال. عنده لعبة بكرة صعبة جدا بالمدريغال مع فيا ريال. بشكل عام المباراة كانت اليوم يعني مو نسخة اللي نحن بنحب الريال فيها. يعني احنا متعودين نشوف الريال اقوى واسرع واقوى وهيك، قوة بدنية. خط الوسط فيه فراغات، الدفاع ضعيف، ما عم بعرف شو قصة الدفاع. انا ما كنت افهم هاي السيرة هلا ليش ما عم يعرفوا يضبطوا دفاعهم. انا ما عم بعرف هاي الطابات البينية هي اللي بيمرق منها هيك بكل سهولة. يعني الريال بشكل عام المشاكل الموجودة فيه بتخليك تحس انه انت مالك مرتاح، وما بتخليك انت عم تتابع المباراة انه والله انت اليوم رح نربح اليوم 4 5 جوال. خاصة الاداء السيء الزفت يلي كان يوم الاربعاء بلعبة الكأس. يعني شوية حظ نحن نفدنا بالمباراة، يعني مع فريق درجة 10 مدري 15 ما بعرف شو مركزه. يعني نفدنا نحن، المهم انه نفدنا وفزنا. مبابي من بداية المباراة حاسه انه عم يفكر انه انا بدي اخلص اليوم، بدي عادل رونالدو، بدي عادله. فصار في اضاع فرص ما بيروحها بالعاده مبابي. يعني مبابي بيحط جوال اصعب من هيك. بس اليوم فايت من بدايه المباراه حسيت انه عم يفكر انه لازم يجيب جول، لازم يجيب جول وعادل الاسطوره. والصح اللي يجيب جول تاني قد حتصير عن ضربه جزاء الثانيه اللي ما انحسبت. هي فعلا مو ضربه جزاء يعني، بس لو محسوبه ومسجلها كان سبقوا لكريستيانو رونالدو. يعني بشكل عام المباراة انتهت فنيا وتكتيكيا ما في شيء احكيه. يعني هو رجع للخطة 4-3-3 وفي بطء. هذا البطء كمان ما كان يخلص. البطء لسه الفريق كتير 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 بطيء، ما في سرعة، ما في لياقة عالية. بتحس في تعب بالفريق. خط الدفاع سيء، بده إعادة نظر بالكامل. رودريجو كان اليوم ممتاز، جولر سيء. هذا مو جولر اللي شفناه المرة الماضية. حكيت عن جولر أنا، واليوم برجع بأكد هذا جولر مو هذا جولر بداية الموسم. رودريجو رجع ممتاز. فينيسيوس مباراة بيعطيك جيد و10-0. اليوم صفر، ما عمل شيء. بالشوط الأول هيك لمحة لمحتين يعني، بس الشوط الثاني كان على الأخير فارط. حتى وقت طلع صار الجمهور يصفر يعني عليه. هلا الدوري وقف لبداية السنة الجاية. عنا لعبة مع بيتيس، بعد لعبة بيتيس عنا لعبة بكأس السوبر الإسباني. السلام عليكم.